السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا الشباب. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نخدموا واحد ليكزارسيس اللي متعلق بالمناعة ليمينولوجي. ومهم خديته انا من الوطني 2016 بالنسبة للناس ديال الاس في تي خيار فرنسية. نحاول نقراو شوية لي دوني afin de mettre en évidence certains aspects du déroulement de la réponse immunitaire contre le virus de la grippe. On présente les données suivantes. دونك هنا عندي la réponse immunitaire راه استجابه مناعتيه. شكون اللي كيدير هذه الاستجابه؟ دونك elle est assurée par le système immunitaire اللي مكون مناش من دي غلوبول بلون اللي كنسميهم لي لوكوسيت. دونك انا شنو عندي؟ ريبونس ايميتير استجابه مناعتيه، عندي لو فيروس. دونك لو فيروس خصني نكون عارف شنو هو هذا لو فيروس هذا. لو فيروس هذا سي ان انتيجين بحال بغينا نقولوا واحد العنصر داخلي على الجسم، حيت كاين لو سوا وكاين لو نون سوا. لو سوا كل ما هو ذاتي كي في بارتي دونطر اورغانيزم، بحال مثلا انا عندي لي سيلول نيرفوز، لي سيلول مسكولير، لي سيلول كوتاني. دونك هادو كاملين حويجات كينتميو ليا. دونك انا لو سيستيم immunitaire ما غاديش يهجم عليهم. لاش؟ حيت il les considère comme du soi مثلا، كيعتبرهم بلي راهم كينتميو ولا ils font partie du soi، كينتميو للذاتي. دونك ما كيهضرش معاهم، ما كيقيسهمش. مزيان. مع من غادي يتعامل مع لي كور اترونجي، غادي يتعامل مع لي زانترو. بحالاش؟ بحال لي فيروس، بحال لي شامبينيون، بحال لي بكتيري، بحال لي توكسين. يهضرنا مع من تاني؟ مع لي زاليرجين. لي زاليرجين هما المؤرجات، هما واحد لي موليكول ولا واحد لي زيليمون، واحد لي بارتيكول كي فون كوزي اون اليرجي، اون هيبر سنسيبيليتي، غادي يسببوا لنا الحساسيه. هذوك هما اللي كيتسموا لي زاليرجين. بحالاش؟ بحال لي غران دو بولين، لي غران مثلا ديال دو بوسيير. نهضروا مثلا على لي بوال ديال لي شيا. دونك هادو كاملين عناصر غريبه الجسم ما كيتقبلهمش. شكون اللي كيتعامل معاهم؟ هو لو سيستيم immunitaire. مزيان. داكشي علاش كنسميوهم دي زونتيجين. وكل اونتيجين، واخا باش نوضح لكم واحد الفكره، باغ اكزومبل خديت لكم مثلا واحد لا بكتيري بحال هاد الشكل هذا، هذه سي اون بكتيري، هما لي كروموزوم ديالها، لافورماسيون جينيتيك ديالها شو تيكونوا او نيفو ديال لا ممبران، حيت لا ممبران هي اللي مثلتها لكم بلو بلو، هذه لا ممبران بلازميك ياك. شو تيكونوا دي بارتيكول بحال هاد الشكل هذا، بحال هاد الشكل دي بارتيكول. يقدروا يكونوا دي بروتيين ولا دي غليكوبروتيين. دونك هاد لي زيليمون هادو هما اللي كيتسموا لي ديتيرمينون اونتيجينيك، هادو اللي كنمثل اللي كنلون دابا لي ديتيرمينون اونتيجينيك. دونك هنا ملي كنهضر على ديتيرمينون اونتيجينيك هي واحد لا بارتي من لونتيجين. اما كنسميوهم ديتيرمينون اونتيجينيك ولا كنقدروا نسميوها لي زيبيتوب. دونك نعقلوا على هاد النقطه هادي. دونك ايبيتوب ولا ديتيرمينون اونتيجينيك هما اللي كينتميو لي زونتيجين اون جينيرال. مزيان. نكملوا. Donc, les données. Donnée numéro 1, la grippe est une infection virale. Donc, infection virale, donc causée par l'infection causée par des virus. Ça veut dire viral. Maintenant, protéines virusiennes, ça veut dire des protéines virales. Donc, associées à une réaction inflammatoire au niveau de la muqueuse du nez et de la gorge. دونك انا ملي كنهضروا على لا غريب راه كلشي عارف الاعراض ديالها. تيقول التهاب على مستوى الانف، النيف ديالك كيبقى يسيل، كتبقى تكح، كتبقى تعطس، عينيك تيوليو حمرين. دونك بحال بغينا نقولوا واحد لي سيمبتوم انفلاماتوار. En plus de la fièvre, ses principaux symptômes sont un écoulement nasal abondant, des maux de gorge et des migraines. دونك درك راسك. دونك هاد لي سيمبتوم حنا ما كيهموناش، ولكن غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد ليكزارسيس. Question numéro 1. La première question, en exploitant les données du document 1, décrivez les résultats obtenus et déduisez le type de la réponse immunitaire spécifique développée par l'organisme contre le virus de la grippe. Donc, c'est la première question. Il a لاحظتوا بلي عندنا هنايا ثلاثة ديال الكلمات، 3 termes écrits en gras. ملي كتشوف شي حاجه écrit en gras في الوطني غادي تعرف بلي راها مهمه. دونك هنا شنو تلقى هذاكشي اللي اكري اون غرا هو اللي مطلوب مني هنا. اون اكسبلواتون باستغلال، عطاونا لو دوكيومون اللي غادي نستغلو. الله يرضي عليك الا عطاوك ان دوكيومون تستغلو، مثلا دوكيومون 1 ما تمشيش الدوكيومون نيميرو 2، حيت المصحح ما غاديش يعقل عليك. شوف الحاجه اللي كيطلبوا منك. واصلا شوف منين قال لك اون اكسبلواتون لو دوكيومون 1 ما خصكش تزيد من راسك، ما خاصكش تزيد من راسك. لو كان قال لك مثلا اون اكسبلواتون لو دوكيومون 1 اي اون فو بازون sur vos connaissances par exemple، يقول لك مثلا هضر على لي زاكي ديالك، اللي بخدم بلي كونيسونس بلي زاكي، داكشي اللي حافظو اللي فاهم تقدر تزيد. ولكن قال لك اون اكسبلوطون دوكيومون 1، دونك هنا اون لي ليميتي بار لو دوكيومون نيميرو 1، ما عندك ما تزيد. مزيان. طالبين منا la description et la déduction. Donc on doit décrire et déduire. دونك هنا راه كاين فرق ما بيناتهم. اغلبيه التلاميذ ما تعرفوش الفرق ما بيناتهم. بالنسبه لي زيليف ديالي ندير واحد التذكير بسيط وغادي نزيد. دونك هنايا لا ديسكريبسيون هي لاناليز.
l'analyse. كانوا يقولوا مثلا analyser les résultats هما كتبوا لنا décrivez les résultats. La même signification. نفس الحاجة. طالبين منا نفس الشيء. Et donc on a la description ou la description ou l'analyse la même chose. شنو كندير؟ كنحاول نوصف. Est-ce que je dois expliquer quelque chose؟ ما كنفسر حتى شي حاجه، غير كنوصف. بحال مثلا عندي هنايا هاد لو غراف هذا فيه 3 كورب، دوك لي 3 كورب شنو غادي ندير؟ جو في لي ترانسفورمي، جو في ديكرير ديك لا فارياسيون اللي كاينه او نيفو ديال دوك لي 3 كورب، وغادي نحولها لواحد لو تكست سيونتيفيك. غادي نوصف كنلقى مثلا اوغمونطاسيون، نقول بلي عندي اوغمونطاسيون، ديمينيسيون كاينه ديمينيسيون، وغادي نهضر على داكشي كامل سو فورم دان تكست. ولكن من الاحسن ما نديرش ان تكست، غادي احسن حاجه ندير دي تيغي. نحاول نخدم الله يرضي عليكم بدي تيغي، بروميي تيغي، دوزيام تيغي، تروازيام تيغي، على حسب لي فاريابل اللي عندي. تما عندي 3 فاريابل. عندي اول حاجه الا جينا نشوفوا واخا باش نبداو شويه لاناليز. دونك انا طالب منا لاناليز اي لا ديدكسيون. لا ديدكسيون بحال بغينا نقولوا واحد لا كونكلوزيون، غادي نستنتج ديدويزي، هي غادي نستنتج. هنا طالب منا لو تيب دو لا ريبونس ايمونيتير. دونك طالب منا في الاول لا ديسكريبسيون اللي هي لاناليز، نوصف ما نشرح ما حتى شي حاجه، ولكن ابري ديدوير خصني نستنتج. جو دوا كونكلور لو تيب دو لا ريبونس ايمونيتير. دونك هنا عندي دو كيسيون في اون سول كيسيون. دونك الاغلبيه ديال التلاميذ شنو كيبقاو يديروا في الوطنيات؟ كيجاوب على لا كيسيون الاولى دقيقه، وي كيجاوب على لا بروميير بارتي بحال مثلا لا ديسكريبسيون، وكينسى لا ديدكسيون. هي لا ركز ديما مع داكشي كي اون غرا، داكشي اون غرا هو اللي مطلوب منك. الله يرضي عليك. واخا دابا ندوزو لو تيك، ندوزو لهاد لو غراف هذا باش نحاولوا نديرو لاناليز مزيان. دونك اول حاجه خاصني ندير باش نبدا لاناليز ديالي، خصني نركز على دوك لي دو زاكس، لاكس ديال لي زابسيس مع لاكس ديال لي زوردوني. شنو كنلقى هنا؟ خصني نقلب، خصني نفهم علاش كيهضروا دوك لي زاكس، خصني نخرج واحد لو تيتر من داك لو غراف اللي عندي باش نعرف واش ندير اون ديسكريبسيون ولا ما عرفتش علاش كنهضروا، ما يمكنش. دونك هنا عندي لو نومبر دو جور ابري لانفيكسيون، دونك عدد الايام من بعد داك الالتهاب. من بعد شنو عندي هنا؟ فلاكس دي زيغريك عندي هنا امبورطونس relative des paramètres considérés. هنا عاطي لي لي جور بالارقام، بروميير جور، دوزيام، تروازيام، اكسيتيرا حتى ل11 جور. ولكن هنايا ما عنديش ارقام. فوالا دونك هنا ما عنديش ارقام في هاد لابارتي هادي. واخا حنا غادي نهضروا على ليوتيليتي ديال الارقام هادي. دونك هنايا غادي نوصف بدون، دونك انا غادي ندير اون ديسكريبسيون سون اوتيليزاسيون ديال دوك لي زونيتي مثلا فلاكس ديال لي زوردوني. ما كايناش واحد لامبورطونس ريلاتيف، ما كاينش واحد الارقام. نورمالمون كيديروا لك هنا الميكرو مول مثلا، كيدير لك لا كونسونطراسيون ديال مثلا لي بروتون اش بلس. كل مره شنو كيعطيوكم؟ حنا ما عطيناش ارقام، عطينا بصفه عامه امبورطونس ريلاتيف دي بارامتر كونسيديري. يو ا هي اونيتي اربيترير، وحدات اصطلاحيه. حتى حنا ملي بغينا نهضروا غادي نهضروا بديك يو ا وصافي. واخا هنايا شنو تلقى عندي شحال من فاريابل، شحال متغير. عندي الاول والثاني والثالث. الحاجه الاولى عندي لي سيمبتوم دو لا رياكسيون انفلاماتوار. هادشي الله يرضي عليك خاصك تهضر عليه كل حاجه بوحدها. شنو كيبغي المصحح؟ كيبغيك تخدم بدي تيغي، ما كيبغيكش تخدم بان تكست. دير راسك انت بلاصه المصحح، لقيتي واحد الورقه في الامتحان الوطني فيها 3 تيغي مثلا، داكشي منظم. اش غادي نقول لك؟ واحد لي فراز كومبريونسيبل، واحد لي تيرم اوتيليزي اللي غادي يكونوا واضحين ودي تيرم سيونتيفيك. غادي تكتب غير داكشي بريفمون، غتكتب ما قل ودل. مزيان. هذه ورقه، وعطيناك واحد الورقه اخرى فيها واحد تكست مخلط لك هاد لي 3 فاريابل، مخلط لك كلشي، وداكشي طويل. وفي المارش قالت لي كيبقى يهضر داكشي ما منظم. شنو غادي تبغي؟ بيان سور غادي تقول لي كنبغيو الحاجه اللي فيها لي تيغي. بالتجربه ولدي الله يرضي عليك خاصك تخدم بلي تيغي راهم مهمين. خدم بلي تيغي عوارض تيكون الشكل ديالك منظم، وحتى المصحح تيقول تبارك الله هذا الوليد هذا منظم. شو كيفاش خادم بلي تيغي؟ غتوصلوا الفكره دغيا. ولا وصلتوا الفكره دغيا كون داكشي واضح، عرف بلي النقطه ديالك ما غادي تنقص منها حتى شي حاجه. الا كانت لاناليز عليها ان بوين غادي يعطيك ان بوين ديالك. عطيتيه واحد النص مخربق واخا لاناليز صافا مزيانه، غادي يعطيك واحد 0.75 مثلا، حيت داكشي ما منظمش، ناقص معلومات. دونك من الاحسن الله يرضي عليكم ديروا دي تيغي. وحتى في لي زيليمون دو ريبونس زعما نبارطاجي معكم ان شاء الله هادشي. في لي زيليمون دو ريبونس كتلقى دائما الاغلبيه كيخدموا بلي تيغي، دايما في لي ريبونس تلقى لي تيغي. دونك من الاحسن حتى دير لي تيغي. واخا غادي نبداو. هنا قلنا كاين لي سيمبتوم ديال لا رياكسيون انفلاماتوار. عندي لا كونسونطراسيون اون فيروس دون لو سون، لا كونسونطراسيون دي زونتيكور. مزيان. دونك هنا خاصني نتعلم ندير لاناليز، خاصنا نهضروا شويه على دونك باش غادي نبدا باول حاجه لي سيمبتوم. دونك هنا لي سيمبتوم ها لا كورب ديالهم هي هذه اللي هنايا. فوالا دونك انا
je dois pas expliquer ديك la variation. ليش تزادت ليش نقصت ليش ما طالبينهاش مني طالبين مني comment elle varie. Je dois faire une description une analyse. donc هنايا اول حاجه كيمكن ليا نشوف عندي مثلا واحد لا كورب خاصني نشوف واش يمكن ليا نقسمها لمجالات ولا لا دي انترفال ولا لا. باغ اكزومبل عطيتكم واحد لا كورب بحال هذا الشكل هذا شنو غادي نقولوا غادي نلقاو بلي هنايا الي كرواسونت ياك هنايا الي كونستانت وهنايا الي ديكرواسونت. دونك هنايا كيمكن لي نقسم هاد لا كورب ديالي ل 3 انترفال ولا 3 دومين ياك واحد لا بارتي كرواسونت دونك هي هاد الاولى هادي واحد لا بارتي دونك هادي نيميرو 1 واحد لا بارتي نيميرو 2 كونستانت وواحد لا بارتي نيميرو 3 اللي غادي تكون ديكرواسونت. هكا اللير ديالك خاصك تخدم لاناليز ديالك l'analyse ديالك خاصك ديرها بحال هكا. باغ اكزومبل فهاد لا بارتي هادي واخا فهاد لا بارتي هادي شنو كنلقى بلي هاد لي سيمبتوم ils ont tendance à augmenter ils augmentent ياك من بعد ils vont diminuer ياك هادشي اللي غادي نقول. دونك انا شنو نقدر نقول l'importance des symptômes de la réponse inflammatoire il augmente كيبقاو طالعين حتى كيوصلوا الدراري لواحد لا فالور ماكسيمال واحد القيمه قصويه. دونك ils ont atteint une valeur maximale. نورمالمون لو كانوا عندي الدراري هنا لي فالور مثلا عندي هنايا 60 باغ اكزومبل 60 مثلا غير ان اكزومبل هي لا فالور ماكسيمال. دونك غادي نقول بلي l'importance des symptômes de la réponse inflammatoire ils ont augmenté jusqu'à ce qu'ils atteignent ils ont atteint une valeur maximale de 60 مثلا شي حاجه 60 وغادي نخدم لونيتي. دونك هنايا ملي كتبغي دير لاناليز ما كتخدمهاش كديرش اون اناليز بلا لي فالور راك انت ما كديرش واحد نص ادبي كدير ان تكست سيونتيفيك تو دوا انكلور دوك لي فالور حيت ما عرفناش مثلا هنا اوغمونطاسيون شكون اللي قال لي هاد الاوغمونطاسيون وصلت مثلا ل 1000 وصلت ل 200. دونك نتايا المصحح خاصك تكتب ليه واحد لاناليز اللي تخليه بلا ما يشوف هاد لو غراف اللي عندنا هنايا بلا ما يشوف غير ابارتيغ دو تا ديسكريبسيون غادي يتخيل كيفاش داير داك لو غراف كيفاش دايرين دوك لي كورب بثلاثه واش مفهومه الفكره. دونك ملي غادي تقرا لو تكست اللي درتي انت ديك لاناليز ديالك وتخيل داك لو غراف كيفاش داير الشكل ديالو اوتوماتيكمون غادي تعرف بلي درتي اون اكسيلونت اناليز. دونك هادشي اللي كاين. دونك هنا اون اوبسيرف كيل اون augmentation de des symptômes de la réaction inflammatoire jusqu'à ce qu'elle atteigne une valeur maximale. Ou faut cacher la valeur maximale. Wesh le deuxième jour, wesh le quatrième, wesh le 11e, wesh le après un mois. Donc on a dit l'escat, on dit le gars. Le deuxième jour, donc les symptômes de la réaction inflammatoire ils ont augmenté jusqu'à ce qu'elle atteigne une valeur maximale dans le deuxième jour. Maintenant là au bout du deuxième jour. Après, on observe une diminution des symptômes jusqu'à ce qu'il s'annule. حتى ما تيبقاوش لينا فاش في le 9e jour. صافي دونك قلنا بلي راهم تزادوا بقاو تيطلعوا حتى وصلوا واحد القيمه قصويه اللي في لو دوزيام جور. ابري لو دوزيام جور شنو لقينا بدوك لي سيمبتوم بداو تينقصوا حتى وصلوا واحد لا فالور نول منعدمه. دونك ما بقاوش في لو 9e جور. صافي احنا سالينا مع لو بروميير تيري. لو دوزيام تيري شنو هو لا كونسونطراسيون ديال لو فيروس. دونك هنا تاني لا ميم تكنيك غادي نشوف واش يمكن لي نقسم هاد لا كورب ديالي لديزانترفال ولا لا. ملي كنشوف تلقى لا كورب يمكن لي نقسمها لثلاثه ديال لي زانترفال. هي كرواسونت ياك هنا كونستانت وهنايا ديكرواسونت. هادشي اللي غادي نكتب لهم غادي نقول لهم بلي مثلا لا كونسونطراسيون دو فيروس دون لو سون il augmente. والله يرحم الوالدين واحد النقطه مهمه دابا كنعطيكم دي زيليمون اللي ما غاديش تخلي المصحح فين يناقش معاك. غادي يقول تبارك الله هذا الوليد هذا الى ان اكسلون بروف لو بروف ديالو قايم بالغرض. دونك هنايا كاينه لوغمونطاسيون هذه سي اون اوغمونطاسيون ياك هاد لا بارتي سي اون اوغمونطاسيون. ولكن مثلا عندي واحد لو غراف ملي كنهضر على اوغمونطاسيون المصحح شنو غادي يتخيل اوغمونطاسيون تقدر تكون بحال هكا اوغمونطاسيون تقدر تكون بحال هكا اوغمونطاسيون بحال هكا اوغمونطاسيون بحال هكا. هادو كامل سو سون دي اوغمونطاسيون ياك. دونك الله يرضي عليك ملي غادي تبغي دير لاناليز تو دوا اتر بريسي خاصك تقول كيفاش دايره هاد لوغمونطاسيون. هادي نيميرو 1 اوغمونطاسيون تري فيبل 2 اوغمونطاسيون مويين 3 اوغمونطاسيون رابيد وهادي 4 اوغمونطاسيون مثلا تري رابيد. دونك هنايا خاصك تزيد واحد لادجيكتيف باش توصف وتقول كيفاش دايره ديك لوغمونطاسيون. دونك هنايا غادي نرجعوا للنص ديالنا نرجعوا للو غراف ديالنا شو تلقى اون اوغمونطاسيون شوف واش كيسجل وي
دونك هنا واخا طولت عليكم ولكن درنا اون غروند ريفيزيون بزاف ديال الحويجات راه ماشي كنجاوبوا غير على ليكزارسيس راه اون انتيغري لا تكنيك ديال لاناليز لانتربريتاسيون نقطه اخرى لانتربريتاسيون سينونيم ديالها هو ليكسبليكاسيون دونك لاناليز هي لا ديسكريبسيون هي الوصف ما كنشرحش لانتربريتاسيون لو سينونيم ديالها هي ليكسبليكاسيون وعاد اخر حاجه عندنا اللي هي لا ديدكسيون كنعطي اون كونكلوزيون صافي دونك هنايا بالنسبه للسون دونك هنا اون اوبسيرف اون اوغمونطاسيون qui est rapide augmentation هي rapide ياك rapide ديالاش ديال la concentration en virus dans le sang مزيان دونك هنا رابيد قلنا رابيد فوقاش كتوصل لا فالور ماكسيمال اللي نقدر نقولها مثلا هي في لو دوزيام جور مزيان من لو دوزيام حتى لو سانكيام جور هاد لابارتي شنو تلقى بلي لا كونسونطراسيون فيرال لا كونسونطراسيون اون فيروس الي كونستونت والله يرضي عليكم لو كان عطاونا هنايا مثلا ارقام هنا مثلا 6 هنا 12 باغ اكزومبل غادي نقول فين بقات ديك لا كونسونطراسيون كونستونت الي كونستونت دون لا فالور دو 6 مثلا 6 ولا مثلا 8000 فيروس باغ 1 ملم كوب دو سون مثلا بحال هادشي كنعطي لا فالور وكنعطي لونيتي هكا باش يكون داكشي بارفي من بعد ابري لو 5e jour on observe une diminution ياك une diminution du virus jusqu'à ce qu'il s'annule مثلا au 9e jour صافي دونك هكا انا صاوبت مزيان لاناليز ديالي دونك هادي اون اناليز بارفيت مزيان شنو بقى لي لا كونسونطراسيون دي زونتيكور نهضروا شويه على لي زونتيكور هما واحد لي زيليمون واحد لي ستركتور واحد لي بارتيكول qui sont sécrétés par les plasmocytes les plasmocytes مناش كيجيونا من لي ليمفوسيت بي دونك لوريجين انيسيال ديال لي زونتيكور هما لي ليمفوسيت بي دونك لي ليمفوسيت بي كما تكونوا شفتوا هادشي غادي نعاود الى غادي نعاود ان شاء الله معكم لو كور كل مره نبقى نلوح اون فيديو ولكن دابا فكرت اني نبدا بدي زيكزارسيس نيت حيت هادشي فاش وقفت مع لي زيليف ديالي واخا دونك قلنا لي ليمفوسيت بي شنو كطراهم اون ديفيرونسياسيون كطراهم واحد التفريق كنهضروا على لا فاز دو ديفيرونسياسيون طور التفريق هنايا علاش كيتقسموا دو بارتي كيتقسموا لي ليمفوسيت بي لي ليمفوسيت بي ميموار وكيتقسموا لنا لي بلاسموسيت خاصكم تعقلوا عليها هما بحال بغينا نقولوا واحد المصنع اون يوزين ديال لي زونتيكور. Les lymphocytes B vont se transformer en plasmocytes. Les plasmocytes, ils vont sécréter des anticorps. مزيان احنا غادي نهضروا على l'utilité وشنو هو لو رول ديال لي زونتيكور. مزيان شنو غادي نقول هنا بالنسبه لي زونتيكور في هاد لابارتي هادي كاين شي وحدين باش غادي يبداو بهاد لابارتي هادي في لو 5e جور اللي بدات لاباريسيون ديال لي زونتيكور ومن 0 حتى 5 هذيك لابارتي ما داخلاش في لو غراف ما داخلاش في لو دوكيومون ماشي حيت ما كاينينش لي زونتيكور في هاد لابارتي هادي من 0 حتى ل 5 ما نهضرش عليها لا جو سوي اوبليجي باش نهضر عليها دونك هنا شنو نقدر نقول افون لو 5e جور ياك لا كونسونطراسيون دي زونتيكور اي نول هكا كتبرق الذمه ديالك كتكون هضرتي على كل شيء ماشي نهضر حتى نوصل لاباريسيون دونك افون لو 5e جور la concentration des anticorps est nulle منعدمه ما كايناش ولكن après le 5e jour là après ce jour on observe une augmentation des anticorps jusqu'à ce qu'elle atteigne مثلا لو كانوا عندي لي فالور هنا نقدر ندير مثلا jusqu'à ce qu'elle atteigne مثلا 50 مثلا نهضروا على لا كونسونطراسيون ديالها ونزيدوا لونيتي ولكن هنا ما عنديش لونيتي دونك غادي نقول on observe une augmentation وصافي après le 5e jour كنظن بلي الاناليز راها واضحه مزيان لا دوزيام كيسيون تتم la suite ديال la question شو تلقى هنا déduisez le type de la réponse immunitaire donc هنا عندي بعدا une réponse immunitaire spécifique حيت الا كنتو راجعتو لو كور غادي تلقى بلي عندنا deux types de réponse immunitaire la réponse innée ou la réponse acquise une réponse non spécifique une réponse spécifique ملي كيدخلوا لي زونتيكور هذيك سيت اون ريبونس سبيسيفيك كتكون موجهه كتكون اورينتي مثلا فير واحد لونتيجين كتكون سبيسيفيك لواحد لونتيجين باغ كونطخ لا ريبونس اني اللي كتزاد معانا هذوك لي سيلول اللي متكلفين بهاد لا ريبونس اني نون سبيسيفيك كيتعاملوا مع كاع لي زونتيجين بلا ميم تكنيك ليكزامبل ديال لي ماكروفاج البلعميات لي ماكروفاج عطيتيها بكتيري كتاكلها عطيتيها فيروس كتاكلو عطيتيها حجره كتاكلها عطيتيها اليرجين كتاكلو اي حاجه كتعامل معها بلا ميم تكنيك ولكن هاد لا ريبونس اللي نهضروا عليها دابا اللي هي لا ريبونس سبيسيفيك اكيز
La réponse est orientée vers un type d'antigène. Donc, je dis spécifique, spécifique, l'antigène. Donc, il y a des anticorps, mais ils يتعاملوا مع هذا le virus. Donc, هنايا فهمنا بلي ابدا نقطه اخرى فوقاش كنعرف بلي راه سبيسيفيك منين كنهضر على لي لانفوسيت تي اي لي لانفوسيت بي. عقلوا على الله يرضي عليكم، ملي كنهضر على ال بي وال تي غادي تفهم بلي راه كنهضروا على لا ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك نوعيه. مزيان. هنا غادي نهضروا علاش على لا ديدكسيون، غادي نعطيو اون اكسبليكاسيون، ماشي اون اكسبليكاسيون زعما اون كونكلوزيون. ليكسبليكاسيون كيما قلنا هي لانتربريتاسيون. دونك هنايا ديدكسيون، نعطيو لا ديدكسيون ديال ديال لا ريبونس، لو تيب دو لا ريبونس ايمونيتير. هنا لا ريبونس سبيسيفيك ولا لا ريبونس ايمونيتير اكيز كنقسموها لجوج ديال الانواع. كاين اون ريبونس هيمورال وكاين اون ريبونس سيلولير. اون ريبونس immunitaire à médiation humorale و اون ريبونس immunitaire à médiation cellulaire. فوقاش الله يرضي عليك كنفهم بلي راه كنهضروا على اون ريبونس à médiation cellulaire منين كنلقى لانترفونسيون التدخل ديالاش ال تي 8 اي ال تي سي. منين كنشوف لو غراف ديالي في لا كورب ال تي 8 ولا ال تي سي qu'est-ce que je dois conclure بلي هذه c'est une réponse immunitaire à médiation cellulaire. ولكن الا لقيت مثلا في لو غراف ديالي حوايج اخرين بحالاش بحال لي زونتيكور بحال لي بلازموسيت بحال لي لانفوسيت بي بحال لو كومبلكس ايمان. شنو هو لو كومبلكس ايمان؟ نهضروا عليه بسرعه. لو كومبلكس ايمان ملي تيكون عندي مثلا ان فيروس بحال هكا وكيجيو دي زونتيكور وكيرتبطوا معاه. دونك هنا عندي لونتيجين اللي هو هذا لو فيروس هذا زائد ماذا؟ زائد اسيل هي الانتيكور. دونك هذه انتيكور بلس انتيجين. عقلوا على هذه النقطه دي. شنو كيسكو سا دون؟ سا دون ان كومبلكس ايمان. تقدروا تلقاو مثلا في واحد الكيو سي ام كومبلكس ايمون. تقدر تلقى كومبلكس ايمون، تقدر تلقى كومبلكس ايمان. بجوجهم الله يرضي عليك راهم صحاحين. دونك هاد لو تيرم بجوجهم راه كيتقال اليوم. دونك انتيكور بلس انتيجين غتعطينا لو كومبلكس ايمان. عقلوا عليها الله يرضي عليكم. هنا كما قلنا باش نعرفوا بلي راه ريبونس immunitaire à médiation humorale غادي نلقى انتيكور، غادي نلقى بلاسموسيت، نقدر نلقى لانفوسيت بي، نقدر نلقى كومبلكس ايمان. غادي نفهم بلي عندي لونتيجين بلس لونتيكور. مادام كاين لونتيكور اذا ريبونس ا ميدياسيون هيمورال. شنو نقدر نلقى؟ نقدر نلقى لو سيروم. غير نسمع لو سيروم. شنو هو لو سيروم؟ بحال شدينا الدم وحيدنا منه لا بارتي سيلولير، صفيناه وحيدنا منه كاع لي سيلول. شنو غادي يعطينا؟ يعطينا واحد لو ليكيد اللي هو لو سيروم. وهذا لو سيروم كيس كيل كونتيان؟ الله يرضي عليك في الوطني غير تسمع لو سيروم غتعرف بلي il كونتيان دي زونتيكور، فيه لي زونتيكور. دونك انا ملي كنشوف باش نعرف واش هادي ريبونس ا ميدياسيون هيمورال ولا سيلولير، شو تلقى عندي هنايا لي زونتيكور. لي زونتيكور سالينا ريبونس immunitaire ا ميدياسيون هيمورال. احنا سالينا مع لا بروميير كيسيون. هنا dans les deux. Chez des souris infectées par le virus de la grippe, on mesure l'évolution en fonction du temps, du nombre de lymphocytes T cytotoxiques. Voilà, donc هنا شنو عندي واحد terme جديد اللي هو lymphocytes T cytotoxiques. Les lymphocytes T cytotoxiques مناش كيجيونا من la différenciation ديال LT8. LT8 elle va subir une transformation, une différenciation, واحد التفريق، واحد التغير، واحد la modification وغادي تعطينا LTC. Les lymphocytes T cytotoxiques. مزيان صافي حنا فهمنا l'origine ديالها. Dans les poumons et l'évolution de la concentration sanguine en virus de la grippe. Le document 2 présente les résultats obtenus. En vous aidant des données du document 2 غادي نتعاملوا غير مع le document 2 de préciser la relation entre l'évolution de la concentration sanguine en virus de la grippe et celle du nombre de lymphocytes T cytotoxiques et déduisez en justifiant votre réponse le type de réaction immunitaire intervenant dans l'élimination du virus de la grippe. Donc هنا شكون هي لا ريبونس؟ نبداو من الاخر. دونك هنا شنو هي الحاجه اللي ساهمت في لا ديستركسيون ديال هذا لو فيروس هذا؟ شنو هي لا ريبونس immunitaire اللي دارت لانترفونسيون ديالها بور ديتروير داك لونتيجين اللي هو لو فيروس؟ ملي غادي نشوف هنايا اول حاجه حنا بدينا بلا بارتي الثانيه من لا ريبونس من لا كيسيون. شو تلقى هنايا ال تي سي. شنو قلت لكم عاد دابا ملي كنلقى ال تي سي شنو تقول؟ هذه اون ريبونس immunitaire à médiation cellulaire. دونك انا غادي نقول بلي عندي اون ريبونس immunitaire à médiation cellulaire. لا جوستيفيكاسيون car on observe une augmentation ديال du nombre de lymphocytes T cytotoxiques. هما بهاد لي فليشات
Donc شنو كنلقى بلي عندي augmentation ديال ال تي سي. دونك ال تي سي هي اللي دارت l'intervention afin de détruire داك l'antigène اللي هو le virus. دونك هنا la réponse immunitaire à médiation cellulaire. ياك مزيان. واخا رجعوا هنا شنو قالوا لنا نديرو Alhamdulillah. Donc, on vous aide dans des données du document 2, préciser la relation. Donc, l'évolution, on va voir l'évolution. Donc, غادي نحاولوا نشرحوا واحد شويه. هنايا عندي deux axes. Le premier axe qui est la concentration virale. هنايا le nombre ديال LT8. شو تلقى بلي هاد وهنا عندي le temps bien sûr, temps après infection. Après l'infection, زعما après l'introduction ديال داك le virus au sein de notre organisme. Donc, شنو غادي نقولوا بلي هنا la concentration au début ou le مثلا dans le premier jour quand élevée. Après, elle va diminuer jusqu'à ce qu'elle s'annule le septième jour. Donc كل واحد كيفاش غادي يدير l'analyse ديالو. لقينا هنا بلي هي la valeur هي élevée كانت مثلا 10 à la puissance 7 UA, unité arbitraire ياك مزيان. Après شنو لقينا elle va diminuer jusqu'à ce qu'elle s'annule فاش le septième jour. مزيان. هاد la diminution كانت اكومباني بواحد لا فارياسيون اخرى. دونك هنا كنلقاو ديمينيسيون ولكن بالنسبه لي لانفوسيت تي سيتوتوكسيك شنو تلقاو بلي عندنا اون اوغمونطاسيون. ها شنو تلقى هنا تلقى هادو غاديين كيكبروا. دونك هنا لو نومبر il va augmenter. دونك هنا ديك لا ديمينيسيون ديال داك لو فيروس شكون اللي خلاه انه ينقص هو لانترفونسيون ديال ال تي سيتوتوكسيك. دونك ال تي سيتوتوكسيك هما اللي داروا لانترفونسيون افان دو ديتروير هاد لو فيروس. داكشي اش تلقى هنايا diminution ديال لو فيروس وهنايا augmentation ديال ال تي سي. دونك تزاد لو نومبر ديال ال تي سي pour détruire داك لو فيروس. مزيان. وهنايا شنو هو لو تيب دو لا ريبونس immunitaire. Réponse immunitaire à médiation cellulaire car il fait intervenir les lymphocytes T cytotoxiques. مناش جاو هاد ال تي سي مناش جاو لنا من ال تي 8 صافي. دونك هادشي اللي كاين. دونك احنا سالينا دي زيكزارسيس اللي ساهلين صراحه ما يخلعوكمش بساطين. انا غادي نحاول نخدم لو ماكسيموم ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله ديال المناعه كاع فيما بان لي شي اكزارسيس ان شاء الله نسجلو وغا بالتليفون اون اتوندون بين ما يتصاوب لي البيسي راكم عارفين القصه. مزيان. نزيدو نكملو هنايا. دونك هنا la troisième question à partir des données du document 3 et de vos connaissances. Voilà, donc نهضروا على les acquis داكشي اللي قريتي داكشي اللي فاهم. Expliquez comment les anticorps et les lymphocytes cytotoxiques interviennent dans l'élimination du virus de la grippe. Donc هنا عندي le virus. صرنا على لو بروميير دوكيمون شكون اللي كيدخلوا لي زونتيكور. في الدوزيام كال كاين داك لو فيروس باش يدمر شكون اللي دخلوا لنا ال تي 8 لي لانفوسيت تي سيتوتوكسيك اللي جاونا من ال تي 8. مزيان. واخا دونك هنا شنو غادي نقولوا نكبر لكم واحد شويه. نبداو بهاد لابارتي هادي. فيها ما يتقال. واخا مزيان. هنا شو تلقى لا فلاش. دونك هنا اوتوماتيكمون هادي نيميرو 1 نيميرو 2. دونك هنايا شنو عندي لي لانفوسيت تي سيتوتوكسيك ياك. وهذه اللي هنايا هذه سي اون سيلول خصني نسنج هادشي اون سيلول انفيكتي بار لو فيروس. فين ما تشوف الله يرضي عليك الله يرحم الوالدين فين ما تشوف سيلول انفيكتي سيلول كونسيروز سيلول ميوتي سيلول ديال ان غريفون هو ملي كنشد شي حاجه شي جلد من عند شي انسان وكنزرعوا لانسان اخر. مثلا شي واحد مثلا الكيلي ديالو لي غان ديالو مابقاوش خدامين كناخذ كليه من عنده كنعطيها لواحد الانسان اخر. دونك هذوك المستقبل داك لو ريسيفور غادي يستقبل دي سيلول يستقبل ان تيسو اللي مكون من دي سيلول. دوك لي سيلول شنو غادي تسموا دي سيلول ديال ان غريفون. صافي الطعم بالعربيه هو الطعم. مزيان. دونك حتى دوك لي سيلول يقدر يعتبرهم لو سيستيم اميونيتير بحال ان انتيجين في حاله ما اذا ما كانش عندهم لو ميم سي ام اش لو كومبلكس ماجور ديستو كومباتيبيليتي. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله حتى هو من بعد. واخا دونك هاد نيميرو هاد لا سيلول هادي اللي عندنا هنايا باش ما نطولش عليكم باش نساليو. هاد لا سيلول هادي اللي هنا هادي سي اون سيلول انفيكتي بار لو فيروس ياك. سيلول انفيكتي وكاين في الوطني يقدروا يعطيوكم سيلول كونسيروز سيلول ميوتي سيلول مثلا ديفورمي سيلول دان غريفون. كل مره اش كيعطيو ولكن اللي كيعطيو بزاف هما سيلول انفيكتي بار ان فيروس. هنا شنو تلقى هاد لا سيلول هادي عندها ان نوي اوتوماتيكمون غادي يكون عندها سي ام اش 1. شنو هو لو رول ديال سي ام اش 1 il va exposer
il va exposer واحد لا بارتي من لي بروتيين اللي كاينين في وسط لا سيلول. انا اون سيلول مثلا، انا اون سيلول راه عندي لداخل ديالي بزاف ديال لي بروتيين. شنو كندير؟ كان عندي في لا ممبران ديالي واحد لي ستركتور، واحد لي موليكول اللي هما السي ام اش. كاين دو تيب، سي ام اش 1 و سي ام اش 2. اش كندير؟ كناخذ اون بارتي des protéines qui sont au niveau de mon intérieur où je vais les exposer au niveau de mon CMH. ليش؟ باش ملي يدوزو لي سيلول immunitaires كيطلعوا كيشوفوا داك السي ام اش اللي هي اكوا الا لقاو اون بروتين نورمال شنو ما كيعرفوا بلي راه تو فا بيان ديك لا سيلول ان با انفيكتي. ولكن دي فوا كيدوزو تيلقاو واحد لا بارتي ديال ديك لا بارتي داك لا بروتين اللي كاينه او نيفو ديال سي ام اش ان كتكون موديفي، كتكون كتشبه دي بروتين ديال لي فيروس. شنو كنفهموا؟ هذاك راه ان ميساج من لي سيلول لو سيستيم اميونيتير باش يقولوا راه عندي مشكل في الداخل، راه عندي دي فيروس لداخل، ديترويزي موا دونك توي موا اليميني موا دونك قتلوني. هذاك ان ميساج كيوصل لي سيلول اميونيتير. دونك هادشي خص ضروري تكونوا مراجعين شويه لو كور الا بغيتو تواكبوا معايا وتفهموا. حيت الا بغينا نهضروا شويه السي ام اش ونتعمق معاكم شويه راه مشكل، غادي ناخذوا شويه الوقت اكثر. دونك هنايا هاد لي سيلول هادو انفيكتي عندهم سي ام اش 1. سي ام اش 1 غادي يعرضوا فيه واحد بيبتيد فيرال. دونك هنا بحال بغينا نقولوا بيبتيد ولا كنقولوا دي فوا بروتين فيرال ولا بيبتيد فيرال اللي موجود من الداخل. حيت شنو قلنا كاين في الانتيريور؟ كاينين دي فيروس. دونك لا سيلول كتاخذ واحد لا بارتي من لو فيروس وكتعرضوه هنايا. شكون اللي غادي يجي باش يعرف بلي راه كاين المشكل؟ هما ال تي سيتوتوكسيك. هاد ال تي سيتوتوكسيك هي اللي كتعرف تتعامل مع لي سيلول انفيكتي، هي اللي كتعرف تتعامل معاهم. دونك هنايا عطرنا واحد الحاجه مهمه الله يرضي عليكم. هاد لابارتي هاد لابارتي هادي اللي هنا شنو كتسمى لنا؟ كتسمى لنا اون دوبل ريكونيسونس. علاش؟ حيت ال تي سيتوتوكسيك شنو عندها دي ريسبتور. دونك هي ال تي سيتوتوكسيك عندها واحد لو ريسبتور شو سميتو تي سي ار، اما ريسبتور تي ولا تي سي ار. هاد لو ريسبتور هذا عنده لا كاباسيتي دو ريكونيتر لي سيلول انفيكتي. ياك لي سيلول انفيكتي، هاد لي سيلول انفيكتي شنو كيديروا؟ كيعطيونا سي ام اش. عندهم سي ام اش 1 بلس شنو غادي يعرضوا لنا؟ يعرضوا لنا بيبتيد فيرال، ندير بي في بيبتيد فيرال زعما. دونك هنا هاد لي ريسبتور تي سي ار اللي ديال ال تي سي عندهم لا كاباسيتي دو ريكونيتر لو سي ام اش 1. ياك هذه النقطه الاولى. اي ils vont reconnaître le peptide viral. دونك هنا سي اون دوبل ريكونيسونس. كيتعرفوا على جوج ديال الحويجات. دونك في هاد لابارتي هنايا شنو عندنا؟ اون دوبل ريكونيسونس. فوالا ملي كتم ديك لا دوبل ريكونيسونس صافي كندوزو لحاجه اخرى اللي هي هاد لو ميكانيزم. هذا سي ان ميكانيزم دو ديستركسيون des cellules cibles ou des cellules infectées par les LTC. Donc هنا غادي نشوفوا كيفاش ال LTC كتدخل pour détruire la cellule cible. Une fois كطرا ديك لا دوبل ريكونيسونس، هي ديك لا دوبل ريكونيسونس شنو كتفهم ال LTC؟ بلي لا سيلول elle est infectée. شنو كدير؟ elle va libérer la perforine et les granzymes. ركزوا معايا على هاد النقطه هادي. لا perforine ولا لي بروتيين ديال لا perforine هادو سو سون دي بروتيين. لو تيرم من جاي perforine جاي من لو فير perforer. شنو غادي يديروا؟ غادي يديروا لنا واحد ils vont perforer la membrane des cellules cibles. Donc qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont faire des pores, مسام. ودوك المسام بحال des canaux. Qu'est-ce qu'ils vont permettre? L'entrée de l'eau et des sels minéraux à l'intérieur des cellules cibles. Donc la cellule تبقى تكتسب الماء، يبقى يدخل الماء باغ دوك لي بور اللي تصوبوا لنا بلا بيرفورين. وشنو غادي يطرا في الاخر؟ فان كونت غادي يطرا لنا ان اكلاتمون، اون اكسبلوزيون ديال لا سيلول سيبل. هذا اون تكنيك. من بعد شنو ثاني يقدر يكون عندنا؟ تقدر تكون عندنا لا ليبراسيون ديال لي غرانزيم. لي غرانزيم هذوك ce sont des substances chimiques sécrétées par les LTC, les lymphocytes cytotoxiques. وهذوك لي غرانزيم شنو كيديروا لنا؟ كيمشيو عند لا سيلول سيبل وشنو كيعطيوها ان اوردر باش دير ان سويسيد، اون ابوبتوز. دونك كتنتحر ديك لا سيلول. داكور مفهومه شويه الفكره؟ دونك لوبجيكتيف من هادشي كامل هو لا ديستركسيون ديال لا سيلول سيبل كي اون سيلول انفيكتي. هذه من جهه. واخا ندوزو لحاجه اخرى، لا دوزيام فيغور. دونك هنايا شنو عندي لي زونتيكور. شنو قلت لكم قبيله تاع لونتيكور مع لو فيروس كونت ils vont s'attacher شنو غادي يعطيونا لو كومبلكس ايمان. انتيكور بلس فيروس غادي يعطيونا كومبلكس ايمان. مزيان. دونك هنايا لانترفونسيون ديال لي زونتيكور. شنو هو الدور ديال لي زونتيكور في هذا لو كاد؟ بحال قلنا نعطيكم واحد ليكزومبل بسيط كتذكير حتى التلاميذ ديالي النيت. هنا شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا مثلا في الزنقه واحد الشفار جا خطف شي تليفون غادي كيجري. شكون اللي غادي يشدوه؟ غادي يشدوه الناس دي سيفيل
الناس في الزنقه، واحد 20 واحد يشدوه. واش غادي يديروا شرع يديهم، واش يقتلوه، واش يضربوه؟ اون اتوندون بين ما يجيو البوليس. فوالا نفس الحاجه نطبقوها على هادشي. هنا عندي لو فيروس. لو فيروس هو الشفار. فيروس هو الشفار. مزيان، شكون اللي غادي يشدو؟ دوك الناس اللي غادي يشدو داك الشفار، لي زونتيكور. مزيان، هما دوك الناس لي سيفيل. دونك هنا لي زونتيكور اسكيل فون ديتروير داك لو فيروس؟ لا، ils vont juste l'immobiliser. ils vont juste le neutraliser. غادي يشدوه، غادي يبقاو شادينو. لاش؟ اون اتوندون لاريفي ديال البوليس اللي هما لي فاغوسيت، اللي هما لي ماكروفاج. ليكزومبل ديال ام ماكروفاج اللي غادي تجي وغادي تاكلنا هاد لو كومبلكس ايمان كامل. واش واضحه شويه الفكره؟ كيبان ليا بلي راه بسطنا شويه ديكزارسيس، واخا راه طولنا فيه صراحه، ولكن الحمد لله هضرنا على بزاف ديال الحويجات. ان شاء الله دابا نخدموا دوطخ اكزارسيس. دابا راه عندي القضيه شويه سهله انني كنشتغل غير بالتليفون، وان شاء الله بما نصاوبوا هادشي ونرجعوا لي لايف ديالنا.